السلام عليكم أعزائي مشاهدي هذا الفيديو. أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة. اليوم حنحكي عن شيء مفيد، طبعا هو نبات طبي كنز من كنوز الطبيعة، وهو منتشر بكثرة في سوريا والوطن العربي، تقريبا في كل بقاع العالم. هو نبات شقائق النعمان أو البابافير رواس بالاسم العلمي، أو الخشخاش، أو حتى بالفرنسي اسمه كوكليكو، بالإنجليزي بوبي. طبعا نحن عم نحكي عن شقائق النعمان. النبات يبلغ ارتفاع 30-40 سنتيمتر. الأزهار قبل التفتح تكون في محفظة خضراء، وليس النبات الصغير الذي تكون فيه الكبسولة قاسية جدا، وهو نبات مخدر. طبعا موجود منه أنواع بأزهار، أزهاره تكون ألوانها مختلفة، هي الأصفر والموف حاليا، لكن نحن عم نحكي عن هذا النبات تحديدا وكلكم تعرفوه. طبعا هذا النبات فعال جدا في معالجة السعال والسعال الديكي والتهاب الشعب الهوائية. أيضا يساعد على النوم ومهدئ. أضف إلى ذلك ممكن هو مطهر أيضا، يساعد في الحد من اضطرابات الجهاز الهضمي. لكن نحن فقط حنركز على السعال، لأنه هو نقول الدور الأكبر في استعماله هو كمضاد للسعال والسعال الديكي. بشكل عام نحن طريقة فينا بناخده بثلاث أشكال. ممكن نعمل منه سهورات، نضيف 20 جرام إلى الماء وهو بارد، ونتركه على النار حتى الغليان، طبعا البتلات مع الماء. بعد ذلك نقوم بتصفية والتحلية، أو نعمل منه شراب مركز. في هذه الحالة نضيف 150 ل 160 جرام طبعا إلى 1 لتر ماء مغلي من قبل يعني، وبعدين ننزله على النار ونضيف البتلات ونغطي الإناء حتى نحافظ على الأبخرة الموجودة لمدة 5 إلى 6 ساعات. بعد ذلك تتم التصفية والتحلية، أو ناخذ البتلات تجفى بشكل مباشر بمعدل 300 إلى 400 ملي جرام باليوم. كل مرة فينا ناخده 100 أو 200 ملي جرام. يفضل أخذه عند المساء وقبل النوم، لأنه يؤدي أحيانا للنعاس، لكن مو دائما. طبعا هون نحن موجود عندنا على شكل كبسولات. في شركات طبعا مصنع في ألمانيا مستخدم أيضا، وفي دول أخرى. طبعا هو فعال جدا. هذه الكبسولات عبارة تحتوي على البودرة، تحتوي على 100 ملي جرام من البودرة البتلات مغلفة بالسلولوز. طبعا أيضا يجب أن أنبهكم بشغلة أساسية، أن يؤخذ أو تؤخذ أزهار الشقائق النعمان من حقول قير مرشوشة بالمبيدات، لأن المبيدات تعمل على تلويث وتسميه كونتاميناسيون أو كونتامينيشن، وتترك أثر سلبي على الصحة. أيضا من المحاذير يجب أن لا يعطى هو الكوكليكو أو شقائق النعمان للأطفال هم دون سن السابعة، ولا للنساء الحوامل ولا المرضعات أيضا، ولا يؤخذ مع أدوية المهدئة لأنه يؤدي إلى الهلوسة. أتمنى أن أكون قدمت لكم معلومة مفيدة في هذا اليوم. دمتم في صحة جيدة وفي رعاية الله. السلام عليكم.